السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تعد قصة الدكتور إيبن ألكسندر الجراح العصبي الشهير وأستاذ جامعة هارفارد سابقا واحدة من أشهر وأكثر قصص الاقتراب من الموت توثيقا في العصر الحديث، وقد رواها بنفسه بالتفصيل في كتابه الأكثر مبيعا دليل الجنة، رحلة جراح أعصاب إلى الحياة الآخرة. فتابعوا معي لنتعرف على قصته. تكمن أهمية قصة ألكسندر في خلفيته العلمية، فبصفته جراح أعصاب درب آلاف الأطباء وأجرى عمليات على آلاف الأدمغة. كان يمتلك المعرفة العلمية ليفهم ما يجري في دماغه، وقد أدرك أن ما اختبره لا يمكن تفسيره بالنشاط العصبي، خاصة وأن الجزء المسؤول عن الوعي كان معطلا تماما. هذا التناقض بين معرفته العلمية وخبرته الشخصية هو ما جعل قصته ثورية كما وصفها النقاد. كان ابن ألكسندر رجلا تشريحيا، أصابعه التي أوصلت آلاف المرضى إلى بر الأمان كانت تعرف طريقها بدقة بين تلافيف الدماغ البشري، كما تعرف الأم طريقها إلى وجه طفلها. في قاعات هارفارد كان يدرس أن الوعي ليس سوى وميض كهربائي بين الخلايا العصبية، كالشرارة التي تنبثق وتخبو بين أصابع النار. كان مؤمنا بالجمجمة بشدران عظامها، بما يمكن أن يرى تحت المجهر وبما يمكن أن يلمس بالمشرط. أما الحديث عن الروح فذاك كان بالنسبة له خرافة العصور المظلمة، أو عزاء للضعفاء الذين لا يستطيعون مواجهة فناء محقق. الدماغ يصنع الوعي كما يصنع الكبد الصفراء، كان يقول هذا لتلاميذته، وكان يضحك بهدوء عندما يسمع مرضاه يتحدثون عن نور في نهاية النفق. كان يعرف كجراح أعصاب أن تلك مجرد هلوسات تولدها خلايا تحتضر كإشعال الفحم آخر جمراته قبل أن يصير رمادا. لكن القدر هو الجراح الأكثر دقة منه، كان يخطط لدرس لم يكن في أي كتاب أو منهج طبي. ففي صباح خريفي من عام 2008 استيقظ إيبن على ألم يخترق رأسه كالسهم. كان ألما مختلفا، ليس كالصداع العادي الذي يعرفه، بل وكأن جمجمته أصبحت ضيقة جدا على ما بداخلها. حاول أن يقف فسقط، حاول أن يتكلم فخرج من فمه همهمات لا تشبه الكلام. وفي غرفة الطوارئ كان الأطباء زملاؤه ينظرون إليه بوجوه تحاول إخفاء الذعر. عندما أتت نتائج الأشعة عرفوا ما يعنيه ذلك الظل الدامس الذي يزحف على قشرة دماغه كالحبر على منديل. التهاب سحايا جرثومي من نوع عدواني لدرجة أنهم لم يروا مثله قط. كان دماغه ذلك المعبد الذي أمضى عمره يدرس أسراره، يغرق في بحر من الجراثيم. الجزء المسؤول عن الوعي وهي القشرة المخية الحديثة، تلك المنطقة التي صنعت الإنسان ورفعته فوق سائر المخلوقات، كانت تغلق أبوابها واحدة تلو الأخرى. وهكذا دخل في غيبوبة عميقة لم يعد معها الطب الحديث يعرف كيف يتحدث. يحكي في كتابه أنه أمضى 7 أيام في سبات تام. الأجهزة كانت تصدر أصواتها الرتيبة، والدكاترة كانوا يغيرون المحاليل، وكان جسده يرقد هناك كقارب مهجور على شاطئ الموت. في اليوم الثالث اجتمع الأطباء وقرروا أنه لا أمل. تحدثوا مع زوجته عن إيقاف أجهزة الإنعاش وعن السماح له بالرحيل بكرامة. لكنهم لم يعرفوا شيئا واحدا، أن إيبن في تلك اللحظة
كان يعيش أكثر مما عاش في كل سنواته 64. كان يطفو في عالم مختلف تماما. تخيل أنك تنزل إلى أعماق البحر فجأة وتجد نفسك تطير بين الغيوم، أو أن تفتح عينيك في غرفة مظلمة فتكتشف أنك في حديقة مليئة بالزهور التي تضيء من تلقاء نفسها. هذا ما شرح أنه كان يراه. الظلام الذي بدأ به كان كحلم ثقيل ثقيل، ثم انشق فجأة عن ضياء أو ضوء لا يشبه أي ضوء عرفه، ضوء ليس له مصدر وليس له ظل، ضوء أكثر كثافة من أي شيء مادي. لكنه لم يكن ضوءا يعمي، بل كان كحضن دافئ يلف كل شيء. يحكي الدكتور ألكسندر أنه كان يتحرك في هذا العالم الجديد بلا جسد، بلا قدمين، لكنه كان يجد نفسه حيث يشاء بنفس لحظة التفكير. كان هناك أشكال كثيرة من النور، كائنات ليست بشرية لكنها أكثر حضوراً من أي إنسان قابله. كانت تنبعث منها موجات من الحب الغير المشروط، حب لا يسأل عما فعلت ولا ينتظر شيئا في المقابل، حب كحب أم ترى طفلها بعد غياب طويل. ثم جاءت كائنة من نور أصفى من كل ما حولها، كانت تحلق معه في رقصة لا زمان لها. لم تتكلم بكلمات، لكنه عرف كل شيء عنها. عرف أنها أخته رغم أنه لم يكن له أخت في حياته. عرف أنها كانت روحا رفيقة له منذ أزل بعيد. نظراتها كانت تنقل إليه معاني لا تتسع لها اللغة البشرية، عن الخلود، عن أن كل شيء في النهاية هو حب. ثم يواصل حكايته ويقول: حدث ما لم يخطر له على بال. تلك الكائنة النورانية رفعته إلى مركز أعمق، إلى قلب الوجود نفسه. وهناك في ذلك المركز الذي لا يمكن وصفه من جماله، رأى ما لا يستطيع جراح أعصاب أن يشرحه. رأى أن الكون كله بكل مجراته وذراته هو كيان حي يتنفس بحب. رأى أن كل إنسان ليس غريبا في هذا العالم، بل هو جزء من هذا النسيج الكوني الحي. وفي اليوم السابع، بينما كانت الممرضة تستعد لإيقاف الأجهزة، فتح إيبن عينيه. كانت عيناه ترمشان كطفل يرى النور لأول مرة. لم يعرف اسمه، لم يعرف من هي المرأة التي تبكي بجانبه، لم يعرف معنى كلمة طبيب أو هارفارد. دماغه كان فارغا، لوحة بيضاء تماما، وكأنه ولد من جديد. لكن شيئا ما كان هناك، بصيص من ذلك النور الذي رآه، شيء أعلى وأعمق من الذاكرة الأرضية. بدأ إيبن يتعلم من جديد أسماء العائلة، كيفية الكلام، كيفية المشي. كان التعافي معجزة طبية بكل المقاييس، حتى أطباؤه أطلقوا عليه معجزة إيبن. نسبة الجراثيم في دماغه كانت قاتلة وفق كل الكتب والمناهج الطبية، لكنه كان هناك يتنفس، يتعلم الأبجدية من جديد كطفل في 5 من عمره. ومع عودة ذاكرته الأرضية عادت إليه أيضا ذاكرته السماوية. بدأ يتذكر بالتفصيل رحلته في النفق والنور والكائنات والأخت التي لم تكن له. صار يتحدث عنها بثقة، وكانت زوجته تنظر إليه بحيرة وتقول: لم يكن لك أخت قط. ثم جاءت المفاجأة الكبرى. ففي يوم بينما كان يقلب الصور في ألبوم، وجد صورة لفتاة صغيرة لم يرها من قبل. سأل والدته عنها فتغير وجهها. كانت تلك الطفلة أخته التي ماتت قبل أن يولد، قبل أن يعرف عنها أي شيء. نظر إلى عينيها في الصورة وعرف أنها هي تلك الروح التي رافقته في النور،
أخته كانت معه في العالم الآخر، والتي جاءت إليه لتأخذه وتأخذ بيده وتريه الجنة. وفي تلك اللحظة قرر أن يبدأ كتابة كتابه. لم يعد ابن ألكسندر مجرد جراح أعصاب يؤمن بالجماجم وحدها، أصبح عالما يؤمن بأن الوعي أكبر من أي خلية عصبية، وأن الموت ليس نهاية الطريق بل بداية طريق لا تعرف له كتب الطب تفسيرا. كتب كل شيء في كتابه دليل الجنة، ليس كواعظ أو راهب، بل كجندي سابق في جيش الشك المطلق، عاد ليحكي عن عدوه الذي أصبح نوره. يقول: الآن كثيرا ما أفكر في تلك الرحلة، هل كانت حلما؟ هل كانت خيالا؟ لكنني أتذكر ذلك النور، وأتذكر ذلك الحب، وأعرف في أعماقي أنه كان أكثر حقيقة من كل الجراحات التي أجريتها، ومن كل الجثث التي شققتها في مختبرات التشريح. أما عن الموت فقد صار يرى فيه البوابة التي سيعبر منها مجددا حين يحين الوقت، ليس إلى ظلام بل إلى ذلك الحضن الذي كان ينتظره قبل أن يولد، وإلى تلك الأخت النورانية التي وعدته بلقاء لا ينتهي. ومع هذه التجربة لم يعد ابن ألكسندر اليوم ذلك الجراح المتغطرس الذي يضحك من أحاديث الروح. صار يعرف أن هناك أشياء لا يصلح لها المشرط ولا تفسرها كتب الطب. صار يعرف أن الوعي ليس كالنار التي تشعل ثم تخبو، بل هو كالنهر الذي يغير مجراه لكنه لا ينضب أبدا. لعل أجمل ما في قصته أنها ليست دليلا على الجنة كما يعتقد البعض، بل هي دعوة للتواضع، تواضع العلم أمام ما لا يعلم، وتواضع الروح أمام ما لا ترى، وتواضع الإنسان أمام ذلك السؤال الأزلي الذي لم يجب عليه أحد: من نحن حقا؟ حين تسقط عنا كل الأقنعة وتتوقف كل الأجهزة. في النهاية يتركنا ابن مع فكرة بسيطة وعميقة: ربما الحياة التي نعيشها الآن ليست سوى غيبوبة قصيرة، وربما اليقظة الحقيقية تبدأ حين ينتهي الخوف من النهاية. وهو إذا كان جراحا ترك لنا آخر تشخيص له: أن الموت ليس مرضا يشفى منه، بل هو ولادة جديدة تنتظرنا جميعا. كان هذا ملخصا لكتابه. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.